السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اللي عنده شي ختو ما يتهلاش فيها يستغلها. وندير لكم داك الحنان اللي عنده شي ختو، لا ما تهلاوش فيها، استغلوها استغلال. اختي غنستغلها اليوم وغدير لنا الكبسه، لان كتصاوب واحد الكبسه رائعة ما يمكنش. شحال لذيذة الكبسه اللي كتصاوب. Déjà كليتها عندها ماشي مرة ماشي جوج، حتى فاش مشيت للمغرب صوباتها لنا، خطيرة ما شاء الله وكتقنها ما شاء الله. انا شوفوا انا الا طيبت ممكن غير غمض عينيك وهاك، ولكن هي لا، هي كتبغي دير الحاجة كديرها بالتاويل. ممكن انا ندير الروز وصافي، هي لا دير الروز والمرافقات ديالو وكلشي. بالنسبة للحيمه خاص المهم انا ما خليت ما قلبت على الغنميه ما لقيتوش، جبت البقري كيف كيف، ولكن جبت واحد الطرف اللي ميدم. بالنسبة لهذا راه الكمون مع كنت حاطه حدا الكمون وقالت لي والله العظيم الا الكمون. والثومه وسكينجبير وهذا الحامض اللومي. بالنسبة للربيع غديروا في شلاضه، ما غديروش في الروز، غديروا في شلاضه. انا غير حطاه تماك، انا حطيت ليها اعتباطيا، انا ما عرفتش شنو بغا دير بالضبط. البصله ومطيشه والفلفله غادي ديرها، ما غاديرش ديك البصله كلها حيت هي بغا دير حتى مرافقات اللي هما شلايض. الهيل والقنرفل، عود ديال القرفه وديك النجيمه. هذا زعفران الحر كانت جابته معاها. كنحاول انني نزرب باش نقول لكم شنو غدير، لان انا vraiment ما عارفاش، ما عمري ما حضرت لها وهي كتصاوبها. فيعني كانت بالنسبة لي احسن حاجة انني كنحضر لها وكنصورها وكنضرب لها. لا ما نكملش. هذه مطيشه ديال الحك او لا طماطم مركزه. بالنسبة لهذا ضاعت فيه واحد تقولبت اخوتي، هي قالت لي دانون مسوس، انا عند بالي هذاك مسوس ولا فيه واحد نسبه السكر. بالنسبة للعطريه سكينجبير، الكمون والقزبر حبوب والابزار وشوية ديال القرفه والعطريه ديال الكبسه. هادشي اللي استعملات وراه خلطاتهم في الاخير عاد درتهم. المهم انا فرقت غير باش تشوفوا الفرق. بالنسبة ليا الروز، هذه المعلومة غتضحكوا عليا، انا ما كنتش عارفاها. هذا الروز بسماتي، قالت لي واش كيتغسل ولا ما كيتغسلش؟ قلت له شو، قلت لها ما عاودش لي قصة حياته وانا اسرار عباد الله ما كنقولهمش. قالت لي لا راه في كل كرتونة ديال الروز اولا ديك الميكه ديالته اولا المهم l'emballage ديالو كتكون مكتوبة فيه واش غيتغسل، شحال من مرة غيتغسل. كاين الروز اللي ما كيتغسلش، كل واحد وشنو كيفاش كتستعمل طريقه الاستعمال ديالو. قلت لها هذه ما في خباريش، مرة اخرى نرد البال. ما علينا، المهم تقطع كلشي، تقردات البصله، تقرد داك مطيشه والفلفله والسكينجبير الثومه كلشي تطحن. المهم بالنسبة للفلفله راه غير واحد النسبة قليله. بالنسبة للطياب اولا كيفاش كنشحروا داكشي، هذا هو الطياب، هذا هو الكبسه. قالت لي اجي دابا، قالت لي ردي معايا البال مزيان عافاك وصوري ليا المراحل. قالت لي لانه مهمين، راه ماشي غير اجي وقول زعما درت الكبسه. قالت لك شوفي، قالت لك شوفوا انا راه ما الاول عورتها باش نقولها لكم من هنا باش اللي بغى يضحك عليا يشبع مع راساتو ضحك. شديت واحد الزاوية ديال التصوير غلط، كان عليا نمشي من الجهة الاخرى، ولكن انا عز عليا الزحام. ما علينا، درت البصله تشحر، قالت لك خليها تشحر تطيح وتبدا في الجنيبات كتحمر. كنزيدوا عليها هاد الحبوب هادو اللي هما الهيلو ديك النجيمه والقرفه والقنرفل، كنديرهم حتى كيبقى يتحمروا كيبقاو يعطيو واحد الريحة يا خوتي، عطاو ما شاء الله تبارك الرحمن. رويحه زويونه دي غير هادي، غير ورق الغار وقنرفل والهيلو داكشي عطات ريحه زويونه. قالت لك غادي ديرهم، قالت لك هاد المراحل مهمين، قالت لك حتى توصل لهاد المرحلة ديال انها يعني تبقى تبقبق. ما شنو ما غنقول لها. زادتها مركز ديال الطماطم وغتبقى تحرك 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 باش داك مركز ديال الطماطم تطلق. اشنو غتطلق؟ الله يعلم، قلبها غتطلقو تماك. المهم شوفوا كيفاش ولات، غير من المنظر غادي تفهموا ياكو، بلا ما نقول لكم لا تبقبق ولا حتى حاجة ياك. المهم بقات كتحركها على اساس انها تزيدها دانون ياكو. وفي هاد اللحظات بغات دير المعلقة استسهلت، بغات دير المعلقة فما، قلت لها ويلي، وهي تقول لي ولا راه غنديرها تغسل شوية، وهي تقيسها قاستها شوية في يديها شوية ديال دانون، جات ديرها هكا في فمها وهي تقول لي اناري دانون حلو. قلت لها لا ما حلوش، قالت لي ذوقي، ذقت لقيته حلو. ولكن هو شوفوا ما حلوش بزاف بزاف، واحد النسبة قليله شوية والله العظيم، واخا هكا عطا ما عطاش شي مذاق زعما، ماشي عطا مذاق زوين بزاف. شوف راه une fois كديروا دانون كيتحرك مع ديك مطيشه وداك البصله وداك الشيء ما كيبقاش بيض، ماشي كيبقى بيض. بغيت غير نعرف انا علاش ما رديتش البال بان الزاوية ديال التصوير ماشي هي هذيك. علاش ما ندور من الجهة الاخرى علاش؟ ما علينا، دارت الحيمه هنا نسبه غنكتشف بانني عاوراها وانا ما في خباريش. ما علينا، دارت الحيمه غتبقى يعني المهم تحرك فيها هكا وهكا تتقلى مزيان وتشرب ديك العطريه هذيك الاولية. عاد غدير العطريه الاخرى اللي قلت لكم déjà، العطريه المطحونه، خلطاتهم كلهم في زليفه صغيرة وغتبقى ديرهم اللي هي البزار والملحه، سكينجبير، شوية ديال القرفه ماشي بزاف غير شوية صافي. شوف شفتوا كيفاش كدير. المهم راه كلشي واضح ياكو، لانني انا vraiment ماشي هذه الطريقة اللي كندير. غنزيد داك شوية ديال المطيشه، شوية ديال الفلفله وسكينجبير والثومه، يعني غير شوية شوية ديال. بالنسبة للفلفله راه ما درتهاش كلها، درت غير شوية خوتي. صافي غتقلي كلشي مزيان مع راسها. دارت الماء راه كيسخن باش غتروي تروي تروي بالماء السخون. ما لا انا باقي انا ما اكتشفت بانني مضاربة معاهم خشية في وسط الكاميله. راه كان غير ممكن غير ندور من الجهة الاخرى. لحظات ايش اللاوعي دير فيها فيلسوفه. ما علينا. شوفوا ها انتم شفتوا كيفاش ديك العطريه، ديك الحيمه ديك بدات كتطلق الماء ديالها. ها انتم شفتوا قلت لكم العطريه اللي قلت لكم خلطات هي كديرها على هذا الشكل هذا. صافي une fois عرفتوا هنا ما نكذبش عليكم واحد الرائحة عاطيه واو ما شاء الله تبارك الرحمن. كيف قلت لكم انا راه déjà والله العظيم كنوض نطيب صافي vite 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 دغيا دغيا. هذا زعفران الحور اخوتي. قالت لك انا ما غاديش نديرو في الماء ولا نديرو يسخن، عاد ندير صافي. قالت لك غادي نزاوطو. بزاف الناس كيقولوا نزاوطو باش ما تضحكوش. المهم قالت لك غنديرو النيشان مباشرة. صافي غادي ندير الماء طايب الحد ديال اللي غيغطي غير الحيمه، يعني ماشي بزاف، لان الروز راه ما كيبغيش الروز بسمتي راه ما كيبغيش الماء بزاف. واحد الحاجة نقولها لكم، انا ما كنطيبش الروز في الكوكوت، هي طيبته في الكوكوت ولكن راه جا واعر. غسلات الروز ودارته وسدات الكوكوت، ما نكذبش عليكم كيفاش جا خطير. قلت لها انا ما عمرني ما درت الروز نديرو في كوكوت ونسد عليه، هي اللي سدات عليه وجا الخيال العلمي اخوتي. جا واعر ميدم زويون من داكشي د الرفيع، والحبه ديال الروز حبه حبه ما شاء الله جا رائع. كيف قلت لكم دوك المرافقات بالنسبة لها هي اساسيين وضروريين، انا بالنسبة ليا لا. صافي حطيت لكم الروز كلوه، لاش غادي ندير لكم شي مرافقات؟ هذه واحد الصلصه واعرة اخوتي خطيرة زوينة بزاف، اللي هي الربيع قزبر ومعدنوس والثومه ومليحه وابزار وشوية ديال الحامض. عرفتي كيفاش كتجي زوينة بزاف. حقا شوية ديال الفلفله، فلفله حارة ولكن فيها غير قرصة، ماشي حارة غير قريصه. هذه الشلاضه المغربية، الثومه شوية الثومه يا ودي واكله امي غير الثومه والبصله ومطيشه وهذا سميتو، غير هي كتزيدها القزبور. بالنسبة لهذه صلصه فاشلة وانا السبب. جايبه لها داك دانون بحال هكاك، فدارت فيها شوية ديال الخيار، طحناتها هي وشوية الخيار وشوية ديال النعناع، ولكن ما جاتش هي لانني انا ذكية بزاف، جبت ليها دانون شوية حلو وشوية ماشي داك اللي بغات هي، ماشي داك قوي صح ومسوس. ما علينا ماشي مشكل، كلشي غيتكل حتى حاجة ما غتلاح. الرز جا رائع ولا الكبسه جات رائعة ولذيذه. كنشكركم بزاف بزاف على المشاهدة، نتمنى الفيديو يكون عجبكم ونكون عجبتكم في الاستغلال ديال اختي. ماشي تكون الوصفة ديال اختي عجبتكم، لا نكون انا عجبتكم في استغلالها. المهم قالت لك شوفي، قالت لك ديري شوية ديال الشلاضه المغربية، هي شوفوا راه زايد عليها غير انه فيها زايدها القزبر والمعدنوس. بصراحة انا كنديرها حتى بالقزبر والمعدنوس كتجي زوينة، وكتزيدي عليها هاد لاصاصه هادي خطيرة فنه. صافي كتاكليها بالصحة والراحة. بصحتي انا وراحتي انا. كنشكركم بزاف بزاف على المشاهدة، نتمنى الفيديو يكون عجبكم وتكونوا جاتكم هاد الطريقة زوينة. شكرا. شوفوا مضيغة واعرة بنينه. قالت لك اختي بلاتي ندير لك الحيمه باش تكون المضيغه هي هذيك. شكرا اخوتي بزاف بزاف على المشاهدة، كنتمنى الوصفة تكون عجباتكم والى اللقاء.